Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you. أحب أعرفكم عن نفسي، حيدر الخياط، خياطة فنية، رجالي، نسائي، أنواع التصاميم والموديلات. عنوان العمل بصرة مطيحة، مقابيل معمل الطحين، قرب جامع الأجبال. خياطة فنية، تصاميم حلوة إن شاء الله، والشهادة إن شاء الله عندنا شهادة، شهادة تقدير، شهادة عمل إن شاء الله من ناس كبار بالهيئة، واحنا حاضرين للجميع ان شاء الله. الجميع المشاهدين، تحبون تجون تزوروني بالمحل، تريدون مثلا تتصلون علي على الهاتف، موجود الهاتف مالتي، تريدون عندي الفيسبوك على هذا الفيديو ان شاء الله هم موجود، كل شيء موجود، انواع التواصل الاجتماعي عندي موجوده ان شاء الله، واحنا حاضرين. شنو تريدون من تصاميم، شنو تريدون من خياط، شنو من موديل يعجبكم، انتم بس قولوا يابا هذا الموديل احنا عاجبنا، وحيدر الخياط ان شاء الله بخدمتكم، وفي امان الله. Won't you let the light shine through? Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you?